اليوم ما رح نطبخ، اليوم ما رح ناكل، اليوم رح نعمل اشياء اهم من هيك. اليوم رح احكيكم عن العجين. نرجع بنحكي عن الاخطاء اللي العالم توقع فيها بس يعملوا عجين. شو هي العجينه؟ العجينه هي طحين ومي. في كتير انواع خبز بتنعمل بس بطحين ومي، نحن بنزيد عليهم خميره عشان نخلي العجينه تنفخ. هيدي الخميره عباره عن كائن حي، بكتيريا، بس تحطوها مع الطحين بتبلش تاكل النشويات والسكر اللي بالطحين. بس تاكل رح تفرز غازات اللي هو بشكل عام غاز ثاني اكسيد الكربون. هيدا الغاز ببلش ينفخ العجين. هيدي العجينه بتوقف نفخ بحاله من الحالتين، يا اما بس نحطها بالفرن لانه الحراره العاليه رح تقتل هالخميره، يا اما بس يبطل في اكل للخميره تاكل. بس نعمل عجينه، هتلاحظوا ان العجينه هاي اذا فيها خميره اكيد رح تبلش تنفخ تنفخ تنفخ، توصل لمرحله ببطل تنفخ، بلش شو تهبط، مش لانه بطل في خميره بس لانه الخميره بطل عندها شيء تاكله. بنبلش هلا باول خطا ممكن نعمله اللي هو انه ما نستعمل الميزان، وانا رح برر لكم هالشيء بهالتجربه. فعندي هذا المكيال هلا رح احط فوقه طحين ورح زين نشوف قديش وزنها. هاي هلا وزنها 209.9، تذكروا انه 209.9. هلا رح شيل طحين بالمكيال بس بغير طريقه. وهلا عندي الطحين انا نفس الموضوع، رح شيل الطحين الزياده ونزين. قبل كان عندي 209.9، هلا عندي 228. فبتلاحظوا انه بكل طريقه بتحطوا فيها طحين بالمكيال ممكن يطلع معكم وزن غير عن الوزن اللي المفروض يكون. اذا بدكم عجينه دائما تطلع معكم بنفس النتيجه ضروري انه كل ما تعجنوا تستخدموا الميزان. الخطا الثاني انه نتعامل مع كل انواع الطحين بنفس الطريقه. اذا عندكم وصفه بتقول لكم مثلا نص كيلو طحين حطوا له 300 ملليلتر من المي، هذا الشيء مش معناته انه كل نوع طحين رح ياخذ 300 ملليلتر من المي. ممكن طحين ياخذ 300، ممكن لكل نص كيلو، ممكن اذا استخدمتوا طحين ثاني تحطوا له 280 او مثلا 320 لتطلع معكم نفس العجينه. هلا رح فرجيكم عندي نوعين طحين، هول النوعين ما رح اقول شو هن، رح اعجن بنفس كميه المي ونشوف كيف رح تطلع العجينه. عندي 150 رح استعمل 75 جرام مي هون، 75 جرام مي هون، بعجنهم ونشوف النتيجه كيف، اذا كانت نفس العجينه ولا لا. رح بلش بهاي، وعندي 75 ملليلتر او جرام من المي. فهيدي اول عجينه عملتها، ده اول نوع طحين. هلا رح اعمل ثاني نوع طحين، نفس الموضوع، 150 جرام طحين و75 ملليلتر من المي. بعجنها حوالي 3-4 دقائق ونشوف بنقارنهم مع بعض كيف العجينه بتكون. هلا من بعد ما عجنتهم هتلاحظوا انه في عجينه، في طحين شرب المي بطريقه اسرع من الطحين الثاني. فبتلاحظوا انه هون بهي العجينه بعدها عم تتشقق بشكل اكبر، وبعده بتشوفوا في تجمعات من الطحين، يعني مع انه عجنت انا بنفس الوقت، عجنته اثنيناتهم حوالي 3 دقائق. ففي طحين بيشرب المي بطريقه اسرع، ممكن يستهلك مي اكثر من طحين ثاني. عشان هيك اذا عندكم وصفه تنقول كيلو طحين وقالوا لكم حطوا 500 ملليلتر من المي، مش معناتها انه الطحين اللي عندكم ممكن ياخذ 500 ملليلتر من المي، ممكن ياخذ 550، ممكن ياخذ 600. فكله بيعتمد على الطحين. بشكل عام كل ما كان في بروتين اكثر الطحين كل ما كان قادر يشرب مي اكثر. فالطحين اللي فيه بروتين واطي لازم نحط له مي اقل من الطحين اللي فيه بروتين عالي. الخطا الثالث انه ما نحط مي كفايه. مرات مثل ما شايفين هلا عندي عجينه هون، انا في ناس بتقول اوكي خلص هذه صارت جاهزه، بس بالنسبه للعجينه وخاصه اذا عم نخبز بفرن البيت، كل ما كانت المي اكثر بالعجينه كل ما كانت النتيجه احسن. رح فرجيكم انا انه هالعجينه بعد بتاخذ مي اكثر من هيك وبنضل بنقدر نشتغل فيها. في كثير ناس بتخاف انه بتصير العجينه تلزق وما يقدروا يشتغلوا فيها. ما تخافوا، كل ما عجنتوها اكثر كل ما شبكه الجلوتين صارت متراصفه اكثر بتصير سهله انه الواحد يشتغل فيها. فعندي شويه مي، انا رح زيد مي عليها ورح نعجن ونشوف شو بصير اذا حطينا مي وقديش فينا نحط مي، يعني لاي درجه ممكن نحط مي بعد بهالعجينه. فهي العجينه كان فيها 50% مي، يعني تقريبا اذا هيدي كانت 300 جرام طحين كان فيها 150 ملليلتر من المي. فانا هلا حزيد مي بنشوف نحن لوين فينا نوصل. هتلاحظوا انه بس تزيدوا مي حتبلش العجينه تلزق. اوكي، وهون في ناس بتصير تخاف انه كترنا مي وبصيروا يزيدوا طحين.
هيدي اكثر خطا. لازم تعطوها للعجينه وقت انه تنعجن، لانه بس تنعجن هيدا المي يعني الطحين بيشرب المي، بصير سهل انه واحد يشتغل فيه. فهون انا ممكن برجع احط مي بعد اكثر من هيك. رح تشوفوا قديش انه واحد ممكن يزيد مي والعجينه تضلها انه واحد يقدر يشتغل فيها. فرح تلاحظوا هلا بعد فتره العجينه بتبلش تمسك، بتبطل تلزق. حطها هون تصير اسهل. شوفوا كيف هلا صار فيني امسكها ابدا ما عم تلزق. هذا دليل انه العجينه بعدها بتشرب مي، وانا مستعد زيد بعد مي وعجنها وتضلها بشكل طبيعي انه ما تلزق. الخطا الرابع انه ما يكون ارضيه الفرن حاميه كفايه. رح فرجيكم انا حراره الفرن هون تقريبا يعني 250 اوكي، يعني الحراره من فوق 250 ل 300 درجه. في ناس بتقول اوكي الفرن حامي. هلا رح ضحي بهالمنقوشه وحطها بالفرن لتشوفوا انا شو رح يصير اذا حطينا منقوشه الزعتر هاي بالفرن والارضيه ما كانت حاميه كفايه. في ناس هلا بتشوف الفرن هذا وبتشوف النار هاي بتقول اوف هذا الفرن مثل النار، يعني شو حامي غير شكل. بس رح فرجيكم هلا النتيجه كيف رح تكون هيدي المنقوشه اذا كانت ارضيه الفرن منا حاميه كفايه. في كتير ناس بحملوا الفرن وبحطوا المناقيش على صينيه وبعد نص ساعه بحطوا الصينيه بقلب الفرن، تطلع اخر شيء المنقوشه مقرقده، وبيسالوا طب ليش ما عم تنجح معنا؟ عشان هيك ما عم تنجح معكم، لانه ارضيه الفرن لما تحطوا المنقوش عليها منا حاميه كفايه انه تعطيها هيدي اللدعه وتخلي المي اللي بقلب العجينه دغري تنفخ للعجينه. لاحظوا صار لها حيصير لها دقيقه المنقوشه جوا وبعدها ما تحركت، مع انه النار يعني كثير قويه جوا، بس ارضيه الفرن بعدها ما حميت. بموضوع المناقيش دائما اذا المنقوشه بتاخذ اكثر من 5 دقائق او 10 دقائق بقلب الفرن ما راح تطلع منقوشه. حتى العجينه مستحيل تقدر تضاين 10 دقائق بدون ما تقرقد، بتيبس، المي بتتبخر منها وبتطلع مش منقوشه. يعني السر بنجاح المنقوشه انه تحطوها على ارضيه كتير حاميه. عشان هيك بفرن البيت دائما انا بشدد على موضوع الحديد السميكي او الالمنيوم او حجر البيتزا انه ينحط بالفرن ويتحمى لمده ساعه تقريبا، بعدين بنحط المناقيش عليها. فاذا بتشوفوا لاحظوا كيف الارضيه بعدها شو عجين، يعني هاي بتشبه كل شيء الا المنقوشه. فهيدا دليل انه اهم شيء بالفرن هو الارضيه مش الحراره الخارجيه. يعني حتى لو كانت الحراره 500 اذا كانت الارضيه منا حاميه ما راح تنجح المنقوشه. انا هلا حميت الارضيه تبعت الفرن صار له تقريبا شي نص ساعه شغال. شوفوا تقريبا صارت شي 293 يعني حتقرب ل 300 درجه مئويه. فهيك بتكون الارضيه صارت كثير حاميه انه بس نحط المنقوش عليها دغري تستويها من تحت. هلا نشوف هلا بس نحط المنقوشه كيف رح تطلع معنا. هلا بتلاحظوا انه بما انه الارضيه سخنه بتبلش العجينه على السريع تعبي هواء، لانه هذا المي اللي بالعجينه رح يتبخر وهذا البخار رح يخليها تنفخ. هاي الفرق بين هاي المنقوشه، شايفين كيف من تحت، بين هاي وبين اللي عملناها قبل كيف ما استوت من تحت وضلت معجنه. هيدي الارضيه هي اللي خلتها تستوي. شوفوا نوصل هون للخطأ الخامس. في كتير ناس بتبلش تزيد على العجينة لبن وحليب بودرة وحليب سائل وبعد شوي لبنة وطحينة ومش عارف شو. كل هاي الإضافات ما بتزيد ولا بتنقص. السبب إنه الناس عم بتضيف هاي الأمور هو لأنه عم بيعملوها غلط بفرن البيت. فلو عم بيتبعوا الطريقة الصحيحة بفرن البيت ما بيضطروا يزيدوا لا لبن ولا حليب. إذا بتستخدموا حجر البيتزا أو حديد البيتزا بفرن البيت وبتحموها مزبوط لتوصل حرارتها لفوق ال 250، صدقوني ما بتكون غير طحين، مي، سكر، ملح وخميره.
أكتر من هيك ما بحاجة لتعملوا مناقيش. أما الخطأ السادس هو إنه نستخدم مكنة العجن الكهرباء زيادة عن اللزوم. الهدف من العجن هو إنه نكون شبكة الجلوتين. هيدي الشبكة إذا بنضل عم نعجن العجينة لمدة أكتر ما الشبكة تتحمل بتصير تتخزق. فلازم دايما إذا عم نستخدم مكنة العجن إنه ما نعجن زيادة عن اللزوم. يعني أنا برأيي العجينة مفروض تنعجن على سرعة بطيئة لمدة يمكن 7 دقائق ل 10 دقائق، وبعدين ممكن تزيدوا السرعة لمدة دقيقتين أو 3 على سرعة متوسطة. هيك بتكونوا ما خزقتوا شبكة الجلوتين، وبتكون عندكم صارت الشبكة كتير قوية إنه تحافظ على شكل العجينة. الخطأ السابع إنه نستخدم كمية خميرة يا أما تكون زيادة عن اللزوم يا أما أقل من ما لازم. إذا حطيتوا كتير خميرة العجينة رح تنفخ بشكل ما طبيعي وتبلش يعني ما تتحمل هيدي الغازات اللي بقلب العجينة وبتخزق كل شيء بقلب العجينة. أما إذا حطيتوا خميرة أقل ما لازم كمان ما رح يتكون غازات إنه تخليها تنفخ. فدايما لازم ننتبه لموضوع الخميرة، وننتبه لموضوع قديش بدنا نخمرها للعجينة. إذا أنا مثلا اليوم بعمل عجينة بدي استعملها بكرة ما ححط كمية خميرة كتير قوية، فبحط شوية خميرة لأنه حيكون معها مجال إنه تتكاثر وتنتج هاي الغازات لتخلي العجينة تنفخ. أما إذا أنا مثلا بدي أعجن عجينة هلا واستخدمها بعد ساعة أكيد لازم أحط شوي زيادة خميرة. فكله بيعتمد على مدة التخمير وأكيد على حرارة الغرفة. إذا أنا بحط العجينة بالبراد الخميرة ما راح تشتغل مثل ما لما تكون على بحرارة الغرفة مثلا على حرارة 23. دايما الحرارة بتأثر على مفعول الخميرة، المدة بيأثر على مفعول الخميرة كمان. ليش؟ لأنه الخميرة رح تاكل هاي السكر والنشويات رح تنتج الغازات، فإذا بطل فيه سكر والنشويات خلاص الخميرة ما رح تشتغل رح تموت. وهيك بما أنه هلأ صرتوا خبراء بالعجين، شو رأيكم تشوفوا الفيديو اللي هون لتعرفوا كيف تعملوا منقوشة بفرن البيت تاخد العقل.